أول ما وصلت على الشاطئ تذكرت بيت شعر شهير للمتنبي. بيقول فيه: ما كل ما يتمناه المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. بهي اللحظة تماما صوت بكاء الأطفال الممزوج مع صوت أمواج البحر كانت لحظة جدا صعبة. وقبل ما ننطلق بالقارب تبعنا تذكرت بيت شعر تاني وبيقولوا فيه: تجري الرياح كما تجري سفينتنا، نحن الرياح ونحن البحر والسفن. هذا بيت الشعر فعليا شجعني وانطلقت بعد رحلتنا. قصتنا ورحلتنا بالحلقة الثانية من سفر وحكايات لازم تبدأ هلأ. فأول شيء كالعادة يا شباب، حياكم الله جميعا، شكرا على دعمكم بالحلقة الأولى من سفر وحكايات، وحسب ما فهمت أغلبكم حب فكرة السلسلة هي، فشكرا لكم لدعمكم. لازم نطلع مبدئيا من هذا المكان قبل ما نبلش سفرتنا وقصتنا لحتى نستلم طريق السفر. فأتوقع أيوة البوابة هون. يا سلام يا سلام يا سلام، خلص هلأ صار فينا نطلع بشكل نظامي. وأول ما استلمنا الأوتوستراد مثل ما بيقولوا فراح نكمل من محل ما وقفنا بالحلقة الماضية تماما. وأظن كنا عم نحكي بالحلقة الماضية إنه نحن وصلنا على يعني نفخنا القارب وجهزنا كل شيء وبدأنا بالنزول على أسفل الجبل لحتى نوصل للشاطئ. مثل ما شرحت لكم سكرت الإشارة كان فينا نعبر بس مو مشكلة. فاللي صار بهداك الوقت يا شباب انطلق قارب قبلنا. يعني احنا كنا عبارة عن قاربين، القارب الأول طلع فعليا، القارب الثاني كان دورنا عليه. نحن بدورنا كانت تقريبا الشمس مثل ما قلت لكم بلشت تطلع، الطقس كان متقلب بشكل كبير، أوقات تهدى علينا الأمطار والرعد وأوقات ترجع تزداد شدة الأمطار والرعد وهي القصص. فكان في تخوف للصراحة، لأنه بالعادة المفروض هاي الرحلات تطلع دائما لما بيكون الجو صاحي ولما بيكون الجو تمام، لأنه أي خطأ صغير بالأرصاد الجوية يعني بحال كان فيه هواء، فالهواء ممكن يسبب موج بالبحر. والقارب يعني يا شباب إذا بحكي لكم القارب وضعه جدا مأساوي، هو عبارة عن قارب مطاطي. هي أهم نقطة بدنا ناخذها معنا، هو لا نو يخت ولا نو بارجة ولا نو سفينة كبيرة. فبالتالي أنا ليش عم وقف ما بعرف. فبالتالي يا شباب اللي صار انه لازم تكون الاحوال الطقسية والجوية بشكل بيرفكت لحتى ما يصير اي مخاطر. طبعا بالنهاية الاعمار بيد الله كانت شيء اكيد هذا الشيء، بس واحد يعني مثل ما بيقولوا عقلوا ثم توكلوا. يعني الواحد قد ما كان ما فينه يخاطر بهيك رحلة واذا ما نو اخذ جميع الحسابات الصحيحة معه. نحن توكلنا على الله، ركبنا بهالقارب. طبعا هون في نقطة مهمة، القارب هو عبارة عن محرك واحد، وهذا المحرك في عليه قريب 46 شخص كنا بالبلم او بالقارب المطاطي. 46 شخص يا شباب، متخيلين الوزن اللي متحمله هذا المحرك والقارب؟ يعني شيء عجيب صراحة. كيف وصلنا لحد الان انا ببعض الاحيان افكر انه هذا حلم. نحن لا ما مرينا هاي التجربة، حرفيا بقول نحن ما مرينا هاي التجربة. اللي صار شيء كثير غريب. في شاب كان من احدى المدن الساحلية من سوريا، اعتقد من اللاذقية. لحسن الحظ هذا الشاب موجود معنا، لانه كمان ما في شوفير يجي يوصلنا، في شرطة قدامنا ما بعرف شو السبب، نضرب لهم فلاش نعمل يعني واقفين سيارة. المهم فهذا الشاب كان يعني نوعا ما بيعرف كيف يقود القوارب او محركات القوارب او اي قارب مائي، مو طبعا احجام كبيرة، قوارب صيد يعني ببلده او بمدينته كان متعود على هاي الشغلات. فهو يلي تولى قيادة المركب تبعنا، وانا كنت تماما قاعد بمؤخرة المركب تماما عند الشوفير خلينا نقول، او عند الشاب يلي عم يسوق القارب فينا. المحرك كان موصول فيه بيدون عبارة عن هيك بيدون 20 لتر فيه بنزين اعتقد، وهذا كان مصدره الرئيسي للوقود. هذا انه جاي بحكي لكم عليه هلا لهذا البيدون البنزين، لانه فيه له قصة فيما بعد. سرعتنا 90 طبعا، نحن مأوفرين شوي بالسرعة، فخلينا نهدي شوي. اللي صار يا شباب انه بدأت الرحلة،
مع بداية الرحلة كانت الأمور كلها تمام، وأعتقد كان في عندي صورة كمان فيني أحط لكم إياها، الحمد لله عم بقدر ألاقي هاي الصور. فتصورت أنا وشاب، أغلب اللي كانوا معنا كيف كان نظام القارب اللي ركبنا فيه. الشباب والرجال والكبار بالعمر يعني الواعيين قاعدين على أطراف القارب، تماما قاعدين على الطرف، وبمنتصف القارب حاطين النساء والأطفال. هذا الشيء اللي ممكن يوفر لهم شوية حماية بحال اجت موجة طلع القارب طلعة قوية، فبالتالي يعني هذا الشيء ممكن ما يخليهم يقلبوا، عرفتوا كيف؟ ومع هيك 90% من الشباب والكبار والبنات والى اخره كان عندهم ستر النجاة او الدولاب اللي بيجي نفخ، عرفتوا؟ كمان بيستخدم ممكن بالمسابح، ممكن يستخدموه بالبحار الى اخره. فهذا كانت يعني نوعا ما هي الشغلات ممكن تساعدنا بالنجاة بحال صار معنا اي موضوع طارئ، مثل انه القارب يقلب فجأة. بس مع هيك بالبداية كان كل شيء تمام نوعا ما. لحد الان نحن ما ابتعدنا كتير عن الشواطئ التركية، ونوعا ما كان في هيك راحة بال، لانه مثل ما قلت لكم البحر كان جدا هادي، الامطار خفت نوعا ما، صح كان في بعض الضباب ببعض الاماكن، بس الامطار اهم شيء خفت، والهواء هدي نوعا ما. عم اقول نوعا ما لانه الله يستر من المرحلة اللي بعدها. نحن لحد الان تقريبا ما بنعرف كانت رحلتنا قديش ممكن تستغرق من الوقت، لانه اساسا اللي مهرب تركي ولا حدا فهمان عليه ولا هو فهمان علينا، يعني الرحلة كلها كانت بشكل عشوائي. ما بنعرف رحلتنا قديش بدها تستغرق من الوقت. كل اللي عملنا اياه اللي مهرب هو انه عطانا التوجيهات لوين لازم نضل متجهين لحتى نقدر نوصل على الجزيرة اليونانية اللي هي تعتبر بلد تانية، فبالتالي عن طريق هاي الجزيرة رح نقدر نكفي رحلتنا بالسفر. قلنا الاتجاه كذا هيك، فانا رح احط لكم خريطة رح تشوفوا بالضبط معي كيف يعني الرحلة تقريبا قديش استغرقت من الوقت. هي فعليا استغرقت اكثر من ساعتين بشوي، بس لحتى احيطكم بالعلم في بعض الرحلات بالبحر، طبعا نحكي نحن بين تركيا واليونان، مو مثلا ليبيا ايطاليا، لانه هذا كان طريق تاني للهجرة. طريق تركيا اليونان بعض الرحلات وصلت فيه ل7 و8 ساعات حسب بعد نقطة الانطلاق عن الجزيرة يلي نحن كنا متجهين لها. بس والحمد لله كانت رحلتنا نحن 2 و40 دقيقة ووصلنا بخير. بس قبل ما نوصل بخير وصلنا على شيء بيسموه المياه الدولية الإقليمية. هي المياه الإقليمية يا شباب تفصل ما بين المياه الدولية التركية والمياه الدولية اليونانية. طبعا لحيتكم بالعلم شيء، لما نحن بعد ما انطلقنا بحدود 10 دقائق لربع ساعة نحن ابتعدنا عن الشاطئ، فبالتالي لو كان في نقاط مراقبة او نقاط رصد للشاطئ من قبل خفر السواحل التركي، فكل ما نحن ابتعدنا فكل ما صرنا بمجال نظره اكثر. ما تفكروا انه اذا بعدنا فما عاد يشوفنا، بالعكس. لنفرض نحن كنا بالنقطة ألف والنقطة باء في مرصد، فنحن قبل ما ننطلق ما كان شايفنا ابدا، بس مجرد ما بعدنا صار في عنده مثلث هو يقدر يشوفنا. وهذا الشيء اللي صار فعلا، انه خفر السواحل التركي لحقنا بعد مضي 10 دقائق او ربع ساعة على رحلتنا، وكنا نحن مفكرين الامور تمام. هون بلشت بعض المشاكل. اول شيء اضطر الشاب يلي عم يسوق القارب فينا اضطر يزيد من السرعة. ليش؟ لحتى نتفادى خفر السواحل التركي. خفر السواحل التركي شو بده مننا؟ ليش لاحقنا بالنهاية؟ طبعا ما بدنا نفوت بامور سياسية والى اخره، بس تركيا كان لها هدف انه تبقي اللاجئين عندها بتركيا لحتى تستخدمهم كوسيلة ضغط على الاتحاد الاوروبي. تمام، هي امور سياسية ما بدنا نفوت فيها، بس الهدف تبعهم كان انه يلقطونا يرجعونا على تركيا ما يخلونا نعبر. فاضطر الشاب يأسرع من سرعة القارب اللي نحن فيه، وهذا الشيء زاد الخطر علينا. ليش؟ لأنه في وزن جدا ثقيل على القارب اللي أساسا ممكن ما يحمل أكثر من 10 أشخاص، أو هو قارب مصمم ليحمل 10 أشخاص. نحن راكبين 46 شخص، لدرجة أنه عن جد ما في مكان تحرك إيدك أو رجلك فيه. فمع كل السرعة اللي صارت الأمواج بلشت ترتفع. هون يا شباب إذا بتسمعوا فعليا الشيء اللي كانت عم تحكيه الناس، أول شيء أو أكثر شيء تسمعوه هو شهادة أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. ليش؟ الناس عم تتشاهد، الناس فعلا مثل ما بيقولوا حاملة روحها على كفة. نحن بأي لحظة بيغرق القارب، 46 شخص بيموتوا ما حدا بيعرف فيهم، ممكن نطلع ساعة على الأخبار مقتل 46 لاجئ مثلا وتنتهي القصة والناس تنسانا
وخلص، ولا كأنه في شيء صار مثلنا مثل اللي ماتوا غيرنا الله يرحمهم طبعا، اللي هن ماتوا أساسا بسبيل إنه طالعين يدوروا على حياة أفضل. فالناس بلشت تتشاهد، وأنا طبعا منهم. كان في معنا مسيحية، معنا إسلام، وإلى آخره، كله عم بتشاهد بطريقته يا شباب. الموقف كان جدا مرعب. مع المراقبة لخفر السواحل التركي تبين لنا انه نحن نوعا ما كان مأسرع كتير ورانا القارب التركي، بس مع هيك بإحدى اللحظات فجأة كأنه ضرب فرام بالبحر ووقف، ما عاد لحقنا أبدا. هون نحن طبعا نحن كأشخاص ما بنعرف بأمور البحر، تمام، بس في شي بيقول لك انه المياه التركية اليونانية بتتقسم على حسب انه بعدها عن الشاطئ بالكيلومتر، تمام، مثل شاطئ اي بحر قديش انه الدولة لها ملكية من هذا البحر، وفيما بعد بصير اسمها مياه دولية. فنحن اعتقد بهي اللحظة اللي وقف فيها قارب خفر السواحل التركي عن ملاحقتنا، بهي اللحظة تماما اعتقد نحن كنا دخلنا على المياه الاقليمية مثل ما بيسموها، او هي المياه اللي ما عاد في له سلطة كبيرة عليها الخفر السواحل التركي، مشان هيك توقف عن ملاحقتنا. هذا الشيء نوعا ما كان ظريف، بس بنفس الوقت اغلب اللي سافروا بيعرفوا هذا الشيء. اغلب اللي سافروا على نفس طريقتي، الا ما حدا يكتب بالتعليقات بيوم من الايام يكون عم يشوف الحلقة، بيعرف انه المياه بالمنتصف ابدا ما مثل المياه على الشاطئ او مع بداية رحلتنا. اللي صار يا شباب انه الموج صار مرعب بشكل جدا مخيف، وبلش يرتفع، والبحر اللي كنا طالعين فيه وعم نقول يا سلام والامور كلها تمام، فجأة صار بحر هايج. هذا الشيء يلي دب الذعر والخوف بالاطفال والنساء والرجال اكثر من اي وقت سابق برحلتنا بشكل عام. الحمد لله طبعا الشاب يلي عم يسوق القارب كان نوعا ما يعني شلون بدي اقولكم فهمان البحر، تمام، ابن البحر، هو بيقولوا له ابن البحر. اي دولة ساحلية بالعالم، حتى شوفوا هون المطر بلش ينزل باللعبة، اي دولة ساحلية بالعالم يا شباب، فباقي المدن مثلا بيقولوا له هذا ابن البحر. ليش؟ لانه بيكون فهمان على البحر، عنده تكنيكات ما اي حدا ممكن يعرفها. عرفتوا شو مقصد من حكي؟ طبعا انا ما عاد شفت شيء. ايوه منيح اللي عندنا الفلاشر العالي. خلينا نشغل المساحات ونبلش نطلع الطلعة هي. ما شاء الله المطر كبست حتى باللعبة، وعن جد الأجواء جميلة مع روي القصة هي. بتمنى تكونوا عم تستمتعوا هيك مع كاسة شاي، فنجان قهوة، نسكافيه، تمام. الشاب كان عنده دراية بالبحر مثل ما قلت لكم. كيف قدر يناور أمواج البحر؟ انتوا هون رح تستغربوا انه يناور أمواج البحر صعبة شوية مدرة. كيف؟ اللي صار هو فعلا ناور أمواج البحر يا شباب. نحن طريقنا لنفرض كان مستقيم مثل ما اعطانا التعليمات المهرب، قالنا روحوا بهذا الاتجاه. طيب الموج ما عم يجيني هيك، كيف عم يجيني؟ عم يجيني من اليمين. لو الشاب كان عن جد ما بيعرف بامور القوارب والبحر، لكان القارب قلب فينا من اول موجة تعرضنا له. ليش؟ لانه اللي صار حرفيا، اللي صار انه الشاب يكون ماشي دغري، كل ما شاف موجة جاي من الطرف اليميني يفتل بوز القارب او مقدمة القارب، يفتلها باتجاه الموجة نفسها. ليش؟ لحتى يصير في عنا شيء اسمه ركوب الامواج. هلا بحاول اشرح لكم اكثر. على سبيل المثال، لما تكون انت ماشي هيك وتجيك موجة من هذا الطرف هيك، القارب رح يقلب، بس نحن نكون متجهين هيك والموجة جاية من هون، فهو يفتل مقدمة القارب ويطلع مع الموجة وينزل ويرجع يكفي طريقه. بتمنى تكونوا فهمتوا علي الفكرة، بس هذا اسلوب متبع بهي الحالات اسمه ركوب الامواج. نفس الطريقة اللي بيعتمد عليها راكبين الامواج تبع اللي ما اعرف بيركبوا على الامواج، اسمه الراكبين الامواج. فهذا اللي صار حرفيا. طبعا المياه كانت عم تدخل على القارب بهذا الوقت، بس لاجل الحظ كمان وتوفيق من الله صرنا نفضي المي تماما. المي نفسها صرنا نفضيها. تتذكروا بيدون البنزين، دب البنزين اللي حكيت لكم عليه، اللي كان محطوط 20 لتر قدام المحرك، هذا انا كنت عم بدعس عليه برجلي، عم حاول ثبته، لانه لما دخلت المياه على ارضية القارب صار يرتفع ويفوش ويتموج مع المي. يعني على شوي كان راح يؤدي لكسر انبوبة اللي عم توصل البنزين للمحرك. طبعا اخذت رحلة تانية على اللعبة، لانه الرحلة الاولى خلصت ولسه ما وصلنا على اليونان، فبالتالي راح نكمل. بعد ما فضينا المياه بشكل كبير من ارضية القارب، والشاب كان عم بيحاول يعني يظبط الوضع، البنزين انقطع.
البنزين حرفيا خلص، البنزين اللي كان معنا هون. يعني نوعا ما كان في خوف انه ما نقدر نوصل، هي واحد. بس بنفس الوقت كان في شوية امل، واللي هو انه نحن حرفيا بلشنا نشوف الجزيرة اليونانية اللي نحن متجهين عليها بعد ما هدي الجو شوي. فهون هي قاعدة عامة بالبحر، كل ما كانت المياه اقرب الى الشاطئ كل ما كان الموج اخف. فنحن لما بلشنا نقترب على الشاطئ اليوناني فعليا الموج بدأ يخف. ولاحظنا الحظ كمان انه صح البنزين خلص، بس اللي حسيناه انه الموج نفسه يا شباب عم يدفشنا لجهة الشاطئ. مثل ما بتشوفوا انتوا على سبيل المثال لما تجي مثلا الحوت، اوقات الحيتان تخيلوا قديش ضخمة وكبيرة. الحيتان بتموت بإحدى المراحل من العمر. ليش بتصل الجثث تبعها على الشواطئ العالم؟ شو السبب؟ لأنه الموج نفسه دائما بسبب المد والجزر دائما انه بيوصل الشغلات اللي بتكون بنص المحيط او نص البحر، غالبا عفوا بيوصلها على الشواطئ. فهذا الشيء اللي صار معنا، خلص البنزين خلص الوقود، بس مع هيك وصلنا بفضل الامواج وبفضل توفيق من الله. مع بداية وصولنا كانت الساعة تقريبا 8:30 الصبح، تمام. يعني هون نحن رحلتنا استمرت من 5 الفجر ل8 وشوي مع نفخ البلم والى اخره. كان الضوء قد طلع الحمد لله، فزبطت الامور. وانا هون اول شيء عملته يا شباب رفعت التليفون الموبايل وتواصلت مع اخي للمعلومية هو الوحيد يلي انا كنت مخبره اني انا مسافر مشان ما اشغل بال اهلي البقايا، امي ابي الى اخره. فانا تواصلت مع اخي، وكان هو صلتي مع اهلي بنفس الوقت، مشان ما اضطر مثلا، انا بتعرفوا انا بوضع انه انا مسافر مهاجر، مشان ما اضطر اصرف شحن او اصرف رصيد، او ممكن يعني شحن البطارية كان هو اهم شيء بهي الفترات، مشان ما اصرف هي الامور. فكنت اتواصل مع شخص واحد واللي هو اخي، اعطيه المعلومة اطمنه على حالي وين انا صرت، وهو فيما بعد يخبر باقي العائلة انه محمد فلان صار كذا بالمكان الفلاني الى اخره. فانا اول شيء عملته اني تواصلت مع اخي، خبرته طمنته انه وصلت بخير وسلامة. وبنفس الوقت طبعا يا شباب اخي له فضل، يعني على قد ما ساعدني بمعلومات وخرائط وصور لقدرت كفي فيها رحلتي. فاول شيء سألته لاخي، قال لي وين انت؟ بعثت له موقعي عن طريق الGPS، حدد الموقع تبعي، عرف انا بالضبط وين، وبلش يعطيني التوجيهات كيف انطلق على كيف لازم كفي خطوتي بشكل عام، كيف لازم امشي خطوة بخطوة. جزيرة لازفوس، اسم الجزيرة لازفوس طبعا يا شباب. جزيرة لازفوس جزيرة كبيرة، ما تفكروا جزيرة صغيرة عليها كم شجرة وهيك عرفتوا، لا لا لا، جزيرة فيها 3 مدن، يعني جزيرة تعتبر كبيرة. فنحن وصلنا على قسم نائي من هي الجزيرة، ما فيه غير طرقات وجبال. اللي صار انه اخي وجهني على المكان اللي لازم اتوجه له، واللي هي بقلب جزيرة لازفوس في مدينة اسمها ميتاليني على ما اعتقد. مدينة ميتاليني منها لازم يكون الانطلاق الثاني، مثل ما بيقولوا، خلينا نقول الانطلاق الثاني. الانطلاق الثاني لوين؟ على البر اليوناني. نحن صح وصلنا على جزيرة يونانية، ولكن المسافة بين هي الجزيرة والعاصمة أثينا مسافة جدا ضخمة، ابدا لا تقدر بالمسافة اللي عبرناها بالقارب الصغير. نحن فقط وصلنا على اول ارض يونانية واللي هي جزيرة. فدلني على جزيرة ميتاليني وكيف اتوجه لها بشكل صح. كان معي باور بانك طبعا، ومعي خط تركي تروكسل، هذا اللي كان ما زال شابك على الاراضي التركية بسبب انه المسافة ما كتير بعيدة. فالحمد لله يعني دلني صح، كانت المسافة قريب، ما بعرف بالضبط قديش، بس كان عندنا مشي ما يقارب، تخيلوا نحن 8:30 وصلنا على الجزيرة، ونص ساعة بين ما ارتحنا وريحنا شوي وتواصلت مع اخي، و9 بلشنا نمشي على الاقدام لنوصل على جزيرة ميتاليني. واستغرقت رحلتنا هي للساعة 7 المساء، من 8:30 الصبح ل7 المساء. نحن تيابنا كلها مي، بواطنا كلها مي، عم نمشي بالاحذية تبعنا، والاحذية ممتلئة بالمياه يا شباب. درجة الصعوبة بهيك رحلة جدا صعبة، لانه رجليك بيتعبوا حرفيا. طبعا ما بدي احكي لكم على موضوع الشناتي على سبيل المثال. انا كان معي بالشنطة تبعي اللي حاطة على ظهري، معي دخان، كون صريح معكم، كان معي دخان، كان معي تمر، كان معي بعض الملابس اللي ممكن بدل فيها ما اغسل شيء، يعني كم بدل غيار تياب زائد دخان زائد تمر. والحمد لله وصلت على الجزيرة لا معي دخان ولا معي تمر ولا معي تياب، تخيلوا.
ليش؟ لأنه الشنطة بكل بساطة راحت. نحن أثناء عبورنا وهروبنا من الخفر السواحل التركي والموج بلش يشتد ويعلى، أول شي عملنا إنه حاولنا نخفف من وزن الحمولة على القارب. هذا الشي اللي ممكن يكون أنقذنا، رغم إنه تخيلوا معي أنا شنطتي يمكن كان فيها كروزين دخان، يعني 20 باكيت صغير، وما بعرف قديش عندي تمر، بس كان هيك تمر بيجي مغلف. هذا التمر كان معي منه شي كيسين ومعي شوية ملابس، بس أنا ضرب 46 شخص معهم تقريبا نفس هاي الأغراض، متخيلين؟ فاللي صار هون انه لما اغلبنا، طبعا في البعض منهم للاسف ما رموا الاغراض تبعهم، هذا الشيء للاسف يعني، بس الفكرة انه يلي رمى الاغراض تبعه خير ما عمل مثلي ومثل باقي الشباب، لانه صح خسرنا بعض الاغراض القيمة اللي كانت بالنسبة لرحلتنا قيمة. التمر ما انه قيم على المؤاخذة، هو نعمة من الله، بس بهذا الوقت كان اهم، يمكن كان اهم من مثلا من 2000 يورو معك، تخيل، او 2000 دولار، لانه اكل سعرات حراريه. نحن تقصدنا ناخذ تمر، فوصلنا على جزيره لا معنا اكل ولا في اي مكان نشتري منه اكل. طبعا كان معي شنطه بتنربط على الخصر، شنطه خصر على البطن، وهي الشنطه كنت مغلف الاغراض اللي فيها، من ضمنها الفلوس، المصاري، زائد الموبايل والباور بانك، زائد الباسبور، الاوراق الثبوتيات، هاي الشغلات المهمه مغلفينهم وملزقينهم باحكام، بحيث لو غرقنا او صار في تداخل بالمي ما ينبلوا مي. وفعلا هدول الاغراض نجوا. فنحن معنا مصاري بس ما في مكان نشتري منه اكل، يعني تخيل الموقف قديش صعب. بعد مضي ما يقارب اذا قلنا 10 ساعات مشي تماما، وصلنا مساء اليوم اللي وصلنا فيه، كانت الدنيا عتمت. وصلنا فيه اخيرا على مدينة ميتاليني اللي هي بجزيرة لازفوس اليونانية. لما وصلنا يا شباب، يعني ما بعرف كيف بدي اوصف لكم المنظر، المدينة بكبرى مليانة اشخاص مثلنا، عبروا البحر من نقاط مختلفة وكان ملتقانا بهي الجزيرة. فحرفيا العدد كان بالالوف المؤلفة يا شباب، الالوف المؤلفة. بهي اللحظة رحنا على مكتب، طبعا اخي دلني وين كمان موجودة المكاتب او كيف بقدر لاقيها. وهذا المكتب كنا بدنا نحجز من عنده رحلة بالباخرة، واخيرا هون صار نوعا ما فينا نمشي بطريقة اسهل. يعني تشوفوا سبحان الله، البحر نفسه اللي قطعناه بالقارب، البحر اللي قطعناه بالقارب رح نرجع نمرق منه بس بباخرة، معززين مكرمين دافعين بمصرياتنا، طالعين بباخرة فيها اكل، فيها شرب، فيها ما يقارب يمكن 5-6 آلاف بني ادم. باخرة جدا ضخمة، رح احط لكم بعض الصور. فرحنا على هذا المكتب لنحجز التيكتات، وبسبب الضغط وأعداد الناس الهائلة قدرنا نحجز، ولكن كانت الرحلة الساعة 1 ظهرا باليوم اللي بعد اليوم اللي كنا فيه. اشترينا التيكتات وقعدنا بهي الجزيرة، كان في بعض المحلات فاتحة، قدرنا نشتري بعض الأنواع الأكل والأطعمة وهي القصص. زبطنا الأمور وفقنا تاني يوم بعد ليلة كانت جدا باردة، لدرجة انه انا كنت لابس كنزة نص كم مثل هي، واضطريت اني ادخل ايدي جوات التيشيرت بسبب برودة الطقس، وانا الشنطاية اللي فيها الاغراض تبعي صارت بالبحر. فكانت ليلة جدا صعبة. وبس لبين ما نركب بالباخرة، وكيف وصلنا على أثينا، وكيف كملنا طريقنا من أثينا باتجاه أوروبا ودول أوروبا ودول البلقان. فبالتالي هذا رح نكفيه إن شاء الله بالحلقة الثالثة من سلسلة سفر وحكايات. بتمنى تكونوا استمتعتوا بالمقطع هذا كمان. لا تنسوا تدعمونا بلايك واشتراك بالقناة إذا مو مشتركين. حياكم الله، كان معكم مدرة، ضلوا بخير، والسلام عليكم.